لأنه إحنا الدرع الأول للإنسانية، لهيك لازم نحن نحميكم. عم ناخذ كل الإجراءات الوقائية كرمالكم، لأنك أنت إنسان لازم تحمي حالك. صار دورك، خليك بالبيت. خلونا نلتزم شوي، مو بس مشاننا، مشان اللي حوالينا ومشان أهالينا. كرمالك، كرمال أهلك، كرمال كل الناس اللي حواليك، خلينا نكون إيد وحدة ونعدي هالمحنة على خير. خليك بالبيت. مشان سلامتكم، التزموا بيوتكم ولا عاد تجمعوا. نحن هون مشانكم، خليكم بالبيت أحسنكم وأضمنكم. كرمال أهلك، كرمال الناس الغاليين على قلوبك اللي بتحبها، كرمالك أنت خليك بالبيت. فينا نستغنى عن شغلات كثير بنحبها، كرمال نحمي حالنا، نحمي الأشخاص اللي بنحبهم. صار دورك، خليك بالبيت. إذا مو مشانك، مشان الناس اللي بتحبهم والغاليين عليك، ساعدهم وخليك بالبيت. أصلا ماني مزحة، ما في داعي للاستهتار، خليك ببيتك واحمي عيلتك. انطلاقا من شعارنا لأن كل شخص مهم. نحن عم نضل بالشغل مشانكم، انتم ضلوا بالبيت مشانكم. عم نعمل جهدنا لنقدر نرد هالأزمة عن بلدنا. خليك ببيتك تحمي عيلتك. خلونا نتعاون سوا مشان سلامتنا. كلنا سوا للوطن اللي بنحبه.